في لندن قبل واحد العمليه جراحيه بساعتين دخلت واحد المراه كتقاد دوك الورود اللي كيكونوا في بيت المريض، وكانت مشغوله كتقاد فيهم وكتقاد في الاثاث اللي كاين في داك البيت. واحد شويه سولات المريض اللي نعس تما في البيت وقالت ليه شكون الطبيب اللي غيدير لك العمليه. داك المريض كان عيان وقال لها ان الطبيب سميتو جونسون. ردت عليه الممرضه ويلي قبل زعما يدير لك العمليه. وقال لها علاش؟ قالت ليه ما يمكنش. قال لها علاش؟ قالت ليه الطبيب دار 10000 عمليه كلها نجحات وما كيكونش عنده الوقت بزاف، فاش قدرتي تاخذ منه موعد؟ قال لها على كل حال انا عندي موعد معاه. فقالت ليه شي ماشي معقول، راه هذا ما بين افضل الاطباء اللي كاينين في العالم، صراحه انت عندك الزهر. فقال لها على كل حال انا عندي موعد معاه. بعد هذا الحوار دخل المريض لغرفه العمليات ونجحات ليه العمليه، والمريض دابا بصحته بخير. ومن بعد هذا الشيء كامل كيتبين بلي هذه المراه اللي دخلت عليه وكتقاد دوك الورود كانت اخصائيه نفسيه، الوظيفه ديالها انه كترفع معنويات المرضى ولكن بواحد الشكل اللي هو ذكي. فين ما يدخل شي مريض جديد كدير راسها كتقاد الورد وكتبدا تسول المريض على الطبيب اللي غادي ليه العمليه، وهكا كتدخل معاهم في نفس الحوار حتى كيولي المريض متاكد انها طبيب افضل طبيب في العالم وما كاينش بحاله، عليها ما كيخافش يدير ديك العمليه. وهذا الشيء كامل كيتسبب رفع معنويات المريض، وهذا الشيء ثبت علميا على انه كل ما كانت معنويات المريض عاليه زادت فرصه التغلب على المرض، وليس فقط التغلب على الامراض بل معظم مشاكل الحياه. كن ايجابي في تفكيرك دائما، ما جاء في الحديث القدسي: انا عند ظن عبدي بي، فان ظن بي خيرا فله وان ظن شرا فله.